وين تروحي بنتي؟ راكي مع طورينو باليرمو، اطلعوا. طاكسي عمي محنية، كل يوم خرجة كل يوم حكاية، دير دارة تضحك شوية، في الكاميرا مخفية جبل وسحور، كاش ما يخصك عنده معرفة، سمع الوزيد بالشفا، قصات وبزاف ظريفة، يندو منك خفيفة على المسطول. عمي محمي يا بوري 100% خمام تزيري، ما تزعلش راك معانا، الكونت خالص علينا por favor. طاكسي عمي محنية يحبوا كاع الصوالية، شغالاتك كاع مقضية، صبيحة ولا عشية ما تزيدش الدور. ايه يا البهجة حبيبتي، شحال درنا فيك انا ولا لا خضرة. السكان تاع هنا كاع رفدناهم، كل دار بحكاية. يا درا الحكاية تاع اليوم واش هي؟ وين تروحي؟ صحة شهداء. هيا طلعي، هيا صحة شهداء، اطلعي. وقال له بعد يقول لك جيب لي الورقة هذه، جيب لي tamponner لي، عليكم السلام. وكيفاش قلت له؟ الناس بكري يقولوا رزق حد ما يديه حد، واللي ما راهو ليك غير يعييك. الحاجة واجدي روحك، رايحة تشوفي العجب. ما نقدروش نبدلوا لكم، c'est pas possible. او بدلي زوج دورو، سلام، زوج دورو. J'arrive, j'arrive, bouge pas de là-bas. لقيت Ne bouge pas, ne bouge pas, ne bouge pas, ne bouge pas. هاك هاك. هاي هاي روح، هاي ما دير الصرف لا تاعك. لا، c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, d'accord, d'accord. مزروب هذا، او مزروب. يا حليل. الحاج مش البوشيطه تاع السيد. اه. تاعو هذيك. عمي الحاج. اه. هذيك البوشيطه ماشي تاع السيد. واش من بوشيطه؟ بوشيطه الحاج. ما كان حتى بوشيطه. هاي ليك الحاج، وقت تاع السيدة ونساها فيها كوارتو. اسمع وليدي يا اخي، انت راك راكب في الطاكسي، واش دخلك يا اخي؟ دوك تروح لل destination تاعك وخلاص. ماشي تاعك. اسمع، ما تدخل روحك ما والو يا اخي، راك راكب انت. الحاج ربي يهديك، وش بيك هذا منك صح الحاج. الله يهدينا جماعين. هاي فيها دراهم الحاج، وش اسمع، رجع لهنايا، رجع لهنا. يا الحاج عاود ولي، عاود ولي للسيد. وين نولي؟ ما السيدة نولي. وليدو في السبيطار بالك راح يداوي. يا ودي ما نولي ما والو، حطها هنا. عاود ولي الحاج، قلت لك. اسمع، ما تدخل روحك ما والو، خليها هنا. هاي فيها دراهم الحاج، اسمع وش بيك؟ انت يا اخي راك راكب، حطها وروح يا اخي، ما تدخلش روحك، حطها هنايا. السيد لاباس به، انت تدخل روحك، هذا راه لاباس به، هذا ما تدخلش دراهم هذا. واش راح دير هذه؟ راح تديها؟ انا ديها ندي معاك الحاج. اسمع، كاين فيها الدراهم هنا، ادي شوية شوية وما تهضر ما والو. اسمع، هاك ادي وزيد القلب وقلا فيها الاورو هكذا، هاك. اقسم انت يا والحاجة واسكت انا. ادي الحاجة، ادي شوية. حتى دورو انايا. ادي يا الحاجة، علاه؟ نعم الوكيل اديتو دراهم انا يا دايرة أنا ندي عمرها الحاجة. تاعي وحجي ما نستحقش. هاك الباي لا. الحاج. لا لا، ما نستحقش. يا راسك الحاجة، انا راني ديت الحاج 300000. اعطي الحاجة 100000، اعطي لها، اعطي لها. هاك الحاج يا ودي، هاك ما تجي الدراري يا الحاجة. يا الحاجة هاكي. ما نديش. ما تديش، ما تحتمش انا عليها. ديت تاعها الحاج. بصح الحاجة كي تهبطي منا ما شفتينا ما شفناك. ها الرزق كي يجيك، هاك الحاجة وحقك. شحال هنايا؟ على باليش انا ديت حقي. اسمع ما هاك زلك 100000 باش نديو سوا سوا. الاورو ما فيها. 300000 تاع الحاجة انا ديتها هنايا. شحال 300000 تاع الحاجة؟ ديتها هنايا. بصح اسمع، انا ندير 400 وانت دير 350، انا الطاكسي ماشي انت، هاك زيد بدل لي هاك. بصح علاش الحاج؟ هاك تاع إيه. الحاجة انا ديتهم. لا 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 لا، لا، ولا الحاجة تديتها شديت في بلاصة الحاجة. شديت شو هذا؟ شديهم الحاجة، هاك تشوف، شتشو 50000 دات الحاجة 200000 تاعها. هادي 200000 تاعك الحاجة. هكذا حد ما شاف حد وتربح خويا. دات الحاجة دات. خلاص انا c'est bon، خلاص ما تكسرش راسك. حد ما شاف حد. هذا واحد، هذا شحال عطيت لها؟ زيد برك لاري خلاص c'est bon فريتها من الحاجة انايا. شحال دات؟ دات 200000 كيما حنايا، باك انت ديتها 50000 زايد علينا. بصح واحد ما يحل فمه. خلاص c'est bon الحاجة، خبي في بوتيكك وخلاص انسى. ديني arrêt برك نهبط الحاجة. اسمعوا، انا والله ما هناني خاطري. خبي الحاجة، خبي في مكتوبك. اسمع، ما هنانيش خاطري، والله ما هناني خاطري. باش ما عندكش خاطرك معاك؟ ما هنانيش، الراجل خلى عندي هذه شغل امانه، راني الطاكسي ولا لا لا حاجة. واش راك تدي كلش وحدك الحاج؟ ماشي ندي كلش وحدي. يا ودي روح الحاج، دير لي arrêt خليني نهبط الحاج. ما ندير لك لا arrêt لا والو، هاك شد شد شد، انا ما نقدرش ندي دراهم الناس، امانه يا خويا. عندها الحق الحاجه، قالت لك ما نديش ما نديش. كيفاش ما تديش الحاج؟ روح هذاك رزق. لا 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 لا، شد هاك، رجع له الدراهم. كيف هذا ولا هذا؟ الحاجة احسبي شحال. تربح الحاج تربح، طاكسي خلص عليا الحاجة، طاكسي خلص عليا. اسمع، بصح رجعوا الدراهم الناس، انا ما راني قلت كاش اللي لكم. يرجع خويا. ولا غترجع. هو حقي. حاجة يا اخي، ترجعي حاجة، ترجعي ولا ما ترجعيش؟ ديري في مكتوبك. حاجة، ترجعي ولا ما ترجعيش؟ دير في مكتوبك. انا مع الاول صح خواني الشيطان، ودوكا ما يغوينيش انا. يا ودي الحاج سوق قدامك وسكت. اسمع وليدي، ما تهبلنيش، رجعوا دراهم الناس. معليش، روح روح الحاج روح. انا نقول لك انا يا ودي رجع. لي arrêt خليني او نروح. l'agent police نحبسو عنده وخلوهم له كاع عنده. ولا نروح. ولا l'agent تاع البوليس وين يعرفوا هو؟ إيه، فاقوا يا الحاج فاقوا. خلوا كاع la pochette، وين لقاو حكومة دخلوا. انا نديهم هذه الحكومه، ماشي نتوما، انا اللي طاكسي. نجو معاك رجلنا ورجلك، جي معنا الحاجة كي نروحوا الكوميساريه صح. تجي الحاجة. جي. جي papiers كاع. تشهدي باللي السيد خلانا بوشيطه وفيها الدراهم. بصح شحال الدراهم؟ وهذا بالك دالي منه. او كلش زوج. قال même pas مليون، même pas. même pas مليون. يحسب لي يحسب لي يحسب لي يحسب لي، الحاجة قالت لك ما نديش. 400 500 600 750 الحاجة. ها دقيقة خليها كان في مكتوب. اسمع، الحاجة قالت ما نديش، خلاص انا ثاني الحاجة كي قالت ما نديش انا قلت ما نديش. انا الحاجة قالت لك ندي، انا هدرت معاها. لا لا، قالت ما قلت لا ندي. الحاج يا الحاج هو انا بهذوما. ها واش قلتي الحاجة؟ ماما كانت demi-tour للسيدة تبعتهم ديتهم لهم، و sinon قالت لك ها هي الحكومة باش تروح. الا قالت الحاجة ندو كاع نقسموا، الا ما قالتش الحاجة ديري ندو. الحاجة والله غير نعطي لها حقها. ها شدي شوفي حق، ديري في مكتوبك، ديري واحد زوج ثلاثة. هاك خويا العزيز، هيا تربح الحاج. انت شحال ديت؟ تربح. بصح بالك راك ديت اكثر منا. اسمع، بالك راك ديت اكثر منا. ديتش اكثر منك، ما ديتش. راني نقول لك ديت اكثر ما منا. ديتش اكثر منك الحاج، وحطني صاحبي راهم يسالوا فيا الناس برك الحاج. دوك نحط الحاجة ونحطك، انا نقعد انا وياك نتفاهموا، parce que الحاجة خليها تروح. الحاجة دات باين. صح انا قلت ما نديش انا. الحاجة ما كاين والو. ها انا قلت ما نديش وقاعد تبع فيكم، انا مهبول كيما انتوما والله غير مهابل انتوما. انا هاك ما نديش، عباك الشيطان راه يروح يولي لي انا. وش بيه هذا حاجة؟ ساعة نقبل ساعة ما نقبلش، دبر راسك، تحب الحاج، تقسموا شنو اللعبة هذا؟ اقسموا انت والحاجة، دبر راسك، انا ما نديش. شوف انا نطلع من نطلع في الاولين كامل. صافي معولة تديهم منا، تمديهم كاش طلع. راهم في يدي يقولوا ما تخرجش، واش ندير فيهم؟ صح على كل. انت حبيتي تديهم وتصدقيهم، ايه هكذا باه نعرف. إيه، براسي انا واش ندير. تسمى انت هي تبي تدي الدراهم وتعطيهم للطلاب، بصح انا راني محتاجهم انا والطفل هذا ثاني. لك صداقه الحاجة ولا تجوز لك؟ تجوز لك صداقه انت تمديهم. ماشي تاعي، تروح مولاها. إيه تسمى تصدقي مولاها يروحوا ليه الحسنات. ما انا نقول لك الحاجة غير رجعيهم، انا والله ما نديهم، ما نكذبش عليك. استغفر الله. انا كي قالت لي الحاجة حضره شابه، انا والله ما نديهم، انا حلفت نديهم. حلفت بربي باللي ما نديهمش. بصح احسبي لي الحاجة شحال كانوا، بالك يدورني الطفل هذا، انا والله غير. ما تخافش تخسرش راسك يا حسبي. حماد الحاجة ما خليها نحسبش. خليها. انا ما نحسبش. خليها هي تحسب وتقول لي. حسبي الحاجة. هنا برك هي. 750. شحال؟ 750. 750 الحاجة. ما يجوش من فضلك. الحاج ما نمشي من طريق. بصح انت مراة طيبة، معليش بحاجة. هاو رزقك. ما مراة طيبة، انت يا مراة طيبة وفقنا لك باللي مراة هايلة وطيبة وكثر خيرك، وراكي شاركتي في كاميرا مخفية. يما انت نويتي تديهم وتصدقيهم وهذا شي هايل، ان شاء الله تكون صدقه مقبولة، ربي الحاجة يطول في تفضلي. عمرك. تفضلي، انت مرأة طيبة ومرأة حاجة تاع الصح. الله يسلمك ويكبر شانك. قولوا لي هنايا عمي محنيه حاجتك مقضية. حمي مولنية حاجتك مقضية ان شاء الله. وقولي لنا باذن الله. وقولي لنا حاجة على حاجة، يعني انسان يكون ما نعرف انا واحد رب يقدر ان شاء الله كل عام وحنا بخير يا ربي، ان شاء الله يجعلنا ان شاء الله نكونوا من صيامه وتروحي إن شاء الله ونكون في الخير بالسلامة. والبركة ان شاء الله. ان شاء الله. وعليك كنت ندي واش ندير بيهم؟ انت كنت راح تديهم وتصدقيهم. صدقهم، قلت نهبط مني نمدهم الكاش واحد، خفت. 70 سنة عندي في عمري. يعطيك الصحة الحاج. انا اللي فوقتك في لعبه ديهم وتمديهم. نمدهم. وانا اولى بهم. ها كيما هذاك انا نديهم. طاكسي عمي محنية كل يوم خرجة.